إن سألت أحدهم عن أشهر المأكولات المغربية فلا بد أن يكون الجواب الطاجين، أكلة من اللحم المطبوخ مع الخضروات وأحيانا مع بعض الفواكه الجافة مثل التين واللوز. أما الزيتون فهو دائما حاضر داخل الطاجين أو بجواره. عبد الرحمن ياسين يشرف على مطعم خاص بطهي طواجين اللحم والدجاج في منطقة سيدي علال البحراوي بضواحي العاصمة الرباط. خويا أنا تندير معلم ديال الطواجن يعني مدة 22 24 سنة هذه، وتنديروا طاجين تقليدي مغربي أصيلي ديال البقري وديال الغنمي، تنديروا ديال الكيلو ديال نص كيلو وديال الربعة، وكاين ديال الزبيب والبرقوق، وكاين ديال الخضره انواع ديال الخضره يعني خضره فيها البطاطا وفيها اللفت وفيها شويه القرعه فيها شويه خيزو شويه مطيشه تنضربوا بها الجناب ديال الكيلو ديال نص كيلو ديال الربعه بحال بحال، وديال الزبيب حتى هو بحال بحال. يبيع عبد الرحمن حوالي 100 وجبة طاجين في اليوم، وهذا الرقم قد يرتفع إلى أكثر من 150 وجبة يومي السبت والأحد. إنه إقبال كبير على أكلة تنضج على نار هادئة. حنايا في المغرب معروف بالطاجين المغربي، وكنجيو مرة لهذه البلاصة هذه باش ناكلوا الطاجين حيت يديروه زوين بزاف. لكن للطاجين حكاية أخرى تبدأ في ورشة الفخار مثل تلك التي يعمل فيها محمد برادة. الطاجين المغربي طاجين أصيل من جد لجد كيتخدم خدمة بطريقة بلدية كارانتي. الطين ديالو كيجي من الكريانات كي كنقولوا حنا الكريان. التربه كتخلط على 4 انواع، كاين الاحمر والصفار والخضر والازرق. كتخلط بطريقه بدائيه يعني في الشوارع. كيتسيل، بعد ما كيتسيل كيولي كنقولوا حنا رطب صالح للخدمه. كنجيبوه للخده وكيدخلوا لنا كنخدموه حنا. كي كتشوف الطريقه كيفاش خدمنا، كنصح المغاربه ياكلوا في الطاجين. الطاجين المغربي صحي 100%. نصيحة يبدو أن جل المغاربة يعملون بها سواء في بيوتهم أو أثناء ترحالهم. عبد المنعم العمراني، الجزيرة، الرباط.